توقع خسارة المغرب أمام الأرجنتين لأقل من 20 سنة. تذكروا كلامي جيدا، المغرب سيخسر بهزيمة ثقيلة. الأرجنتين منتخب قوي وسيفوز بنهائي كأس العالم لأقل من 20 سنة. أنا أرشح المنتخب الأرجنتيني يقدر يفوز بكأس العالم، لأن عنده تعداد جد ثري، عنده ثقافة تاع كرة القدم. الفريق الأرجنتيني مثل المنتخب الأرجنتيني مثل المنتخب البرازيلي، نعرفوا باللي هذه منتخبات دائما ما تصنع الإثارة في الكؤوس العالمية. الأرجنتين عندها حظوظ أكبر يعني اللي تفوز باللقب. خسرها مع ألمانيا في 90 بسبب الحكم المكسيكي. في 2014 مع ألمانيا يعني اللي ربحت 7-1. يبقى الحظوظ للأرجنتين كبيرة. توجور تخرج لاعبين، نشوفوا لاعبين توجور كبار يلعبوا في حدايا. نظن باللي معنا كانوا طاكين في المنتخب الأرجنتيني، والمنتخب الأرجنتيني نظن كما تكلم محمد نظن منتخب اللي عنده جرينتا، اللي يعتمد على الاستحواذ، يعرف كيفاش يمشي الكرة ديالو. نظن باللي مش حتكون مباراة سهلة للمنتخبين، ولكن لا ريوسيدي ديال تاع الفريق الارجنتيني احسن. في المنتخب الارجنتيني سيطر في كل المقابلات تاعو اللي لعبهم، سيطر كاع على الفرق اللي لعب كونتر عليهم. نظن باللي كي تشوف نسبة الاستحواذ توجور تشوف 70% للمنتخب الارجنتيني. باللي كما قال لك ياسين امبوسيبل المنتخب الارجنتيني يريح الوراء ويحس لنا فات اولاد